الدعوة الإصلاحية. هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية. برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى الحق والهدى، يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من الأمور المهمة التي قامت عليها الدعوة الإصلاحية التي دعا إليها المجدد شيخ الإسلام الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله التحذير من الشرك وأنواعه وأشكاله ومظاهره، فقد اهتم أئمة الدعوة الإصلاحية ببيان ذلك والتحذير منه ودفع كل ما يؤدي إليه، ومن ذلك الشرك الأصغر بجميع أنواعه وأشكاله، حيث اهتم أئمة الدعوة الإصلاحية ببيانه وتوضيح أنواعه وصوره وتحذير الناس منه. ومن أنواع الشرك الأصغر وصوره الاستسقاء بالأنواع. والمراد بالاستسقاء بالأنواع أيها الإخوة والأخوات أن الاستسقاء هو طلب السقيا أي الماء، والمراد نسبة مجيء المطر إلى الأنواع، والأنواع جمع مفرده نوع. قال ابن الأثير رحمه الله في بيان ذلك: والأنواع هي 28 منزلة، ينزل القمر كل ليلة في منزلة منها، ومنها قوله تعالى: والقمر قدرناه منازل، ويسقط في الغرب كل 13 ليلة منزلة مع طلوع الفجر، وتطلع أخرى مقابلها ذلك الوقت في الشرق، فتنقضي جميعها مع انقضاء السنة. وكانت العرب تزعم أن مع سقوط المنزلة وطلوع رقيبها يكون مطر، وينسبونه إليها فيقولون: مطرنا بنوء كذا، وإنما سمي نوءا لأنه إذا سقط الساقط منها بالمغرب ناء الطالع بالمشرق، إلى آخر كلامه رحمه الله. فهي 28 منزلة، وكل منزلة 13 ليلة، فيكون هذا بعدد أيام السنة، وهو 64 و300 يوم. وأما حكم هذا النوع من الاستسقاء بالأنواء فهو محرم. ومن الأدلة على تحريمه قول الله جل وعلا: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مطر الناس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصبح من الناس شاكر ومنهم كافر. قالوا: هذه رحمة الله. وقال بعضهم: لقد صدق نوء كذا وكذا. قال ابن عباس: فنزلت هذه الآية: فلا أقسم بمواقع النجوم، حتى بلغ قوله تعالى: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وأخرج الطحاوي في شرح مشكل الآثار عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في قوله عز وجل: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون، قال: شكركم، تقولون مطرنا بنوء كذا وكذا ونجم كذا وكذا. وأيضا أخرج البخاري ومسلم من حديث زيد بن خالد الجهني أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليلة، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم.
قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب. وينقسم أيها الإخوة والأخوات الاستسقاء بالأنواء إلى قسمين: شرك أكبر وشرك أصغر. فمن نسب المطر إلى النجم دون الله عز وجل واعتقد أن للنجم تأثيرا في إيجاد المطر دون مشيئة الله فينسب المطر إلى النجم نسبة إيجاد واختراع، فهذا من الشرك الأكبر عافاني الله وإياكم. وأما من اعتقد أن للنجم تأثيرا بمشيئة الله تعالى، وأن الله جل وعلا جعل هذا النجم سببا لنزول المطر وأجرى العادة بوجود المطر عند ظهور ذلك النجم، فهذا محرم وهو شرك أصغر، لأنه جعل هذه الأنواع سببا مع اعتقاده أن الله هو الخالق الفاعل، لأن كل من جعل سببا لم يجعله الله جل وعلا سببا لا بوحيه ولا بقدره فهو مشرك شركا أصغر. ومن اهتمام أئمة الدعوة الإصلاحية بهذه المسألة أن الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أفرد بابا في كتاب التوحيد، باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواء، وذكر الأدلة على ذلك، ومنها قول الله جل وعلا: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: 4 في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب والطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة، إلى آخر الأدلة التي ذكرها رحمه الله تعالى. وقال الشيخ سليمان بن عبد الله في تيسير العزيز الحميد: فالاستسقاء بالنجوم نوعان: أحدهما أن يعتقد أن المنزل للمطر هو النجم، فهذا كفر ظاهر، إذ لا خالق إلا الله، وما كان المشركون هكذا، بل كانوا يعلمون أن الله هو المنزل للمطر، كما قال تعالى: ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. وليس هذا معنى الحديث، فالنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن هذا لا يزال في أمته، ومن اعتقد أن النجم ينزل المطر فهو كافر. الثاني أن ينسب إنزال المطر إلى النجم مع اعتقاده أن الله تعالى هو الفاعل لذلك المنزل له، إلا أنه سبحانه وتعالى أجرى العادة بوجود المطر عند ظهور ذلك النجم، إلى أن قال: والصحيح أنه محرم لأنه من الشرك الخفي، وهو الذي أراده النبي صلى الله عليه وسلم، وأخبر أنه من أمر الجاهلية ونفاه وأبطله، وهو الذي كان يزعم المشركون ولم يزل موجودا في هذه الأمة إلى اليوم. وأيضا فإن هذا من النبي صلى الله عليه وسلم حماية لجناب التوحيد وسدا لذرائع الشرك ولو بالعبادات الموهمة التي لا يقصدها الإنسان، كما قال لرجل قال له: ما شاء الله وشئت، قال: أجعلتني لله ندا، بل ما شاء الله وحده. انتهى كلامه رحمه الله. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدعوة الإصلاحية هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله، ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ويدعو إلى الحق والهدى، ويدعو إلى الإخلاص لله وكسر البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش.